نبكي على أبو بكر مثل ما نبكي على مصطفى العذاري، على كريم الركابي، على كل شهدائنا اللي سقطوا في يد الأعداء، والحقيقة استشهدوا استشهاد كبير، ألم كبير عندما تشاهد يعني تنحر فيه سكين، ولكن احنا نتباوع بعيونه نشوف البطولة، نتباوع قعدته نشوف الرجولة، نشوف العزيمة العراقية، نشوف هذا البطل. إن شاء الله مثواك الجنة يا بطل. الله يصبر أهلك وعائلتك ووالدتك ووالدك، بس رحت رفعت راس لهم ويتفاخرون بيك إن شاء الله. خل نروح نحيي الأبطال اللي يدافعون عن الأرض والعرض، مثل أبو بكر عباس السامرائي وغير أبو بكر في الجيش والحشد، وكل أبنائنا وأخوتنا وأصدقائنا أبناء هذا الوطن. مثال للوطنية أخذوا من أبو بكر، ومثال للشهامة أخذوا من أبو بكر، وعنوان وكبرياء وشجاعة أخذوا من أبو بكر، وأخذوا الرجولة من أبو بكر، وأخذوا القوة من أبو بكر، ونبذوا الطائفية من أبو بكر، والسامرائي. وإن شاء الله يا ربي ما دام هيك رجال موجودة في هذا البلد، البلد يعلى ويقوى ويتعافى ويشافى من كل الأمراض.